الخير، مساء النور، مساء الورد، مساء العافية. شلونكم حبايب؟ شخباركم؟ إن شاء الله يا رب كلكم بخير وصحة وعافية وأنتم تشوفون فيديو اليوم. نبدي فيديو اليوم بالصلاة على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اليوم يا حبايب جيتكم بفيديو جديد، فيديو مشتريات. صار هواي منزلة مشتريات بالقناة. اشتريت هذا العطر الرجالي هدية لزوجي، وذاك العطر هدية البنت أختي مناسبة نجاحها، طلعت لها كلية زينة يوم التخرج إن شاء الله. واشتريت هذا الغسول مال الوجه، نوعيته كل زينة وسعره مناسب ومرطب الشفة. اشتريت ورق الزبدة، واشتريت ذني القطرات نوعيتهن كل زينة. اشتريت قبلهن مدة وهسه رجعت اشتريت منهن وضميتهن، لأن مرات اكو شغلات تلقيها بالسوق ومرات نلقاها ما موجودة بالسوق. واشتريت ذني الشكردانات والحمد لله والشكر طبعا، لأن نايلون كلش حبيتهن وعجبني. ابني يوميا يكسر له وحدة، فذني راح يفيدني. واشتريت ذني الولدي، هالايام قايمين كله قلبين عالطبخ، بس يطبخون وبس. وهاي الاختي وصتني على غراض، فقلت خلي اصورهن هم. رادت هذا اللانش بوكس وهذني الأكياس، طبعا كلش مفيدات، تقريبا 50 كيس بيهن، حيل يفيدن. وهاي اللمامة نوعيتها زينة قوية. ورادت هاي خلون بيها الفرش، أقلام، غراض مطبخ، جفاتير أو هيجي شي حسب انتو شلون راح ترتبوها. وهذني كانن مشترياتي ومشتريات أختي. هواي صار لي منزلة مشتريات، لأن أنا أصلا صار هواي ما مشترية غراض وما طالعة. هذا كان الفيديو ببيت أهلي، حتى بعدني بعباتي قلت خلي أصورهن إلكم مو ببيتنا. وهسه حبايب راح نسوي وياكم أطيب وأسهل وأرخص موالح. هاي العجينة اللي استخدمتها بكيفكم أي نوعية تريدون، بس لازم عجينة البورد. واستخدم راح حبة البركة، وراح استخدم حليب إذا حبيتوا بيض بكيفكم أنتو، وسكينة وتختة وفرشة. طبعا أسهل موالح وأطيب موالح وما تكلفكم غير 1500 وما تخرب أبد، وناجحة وطيبة 100%. طبعا اشتهوا حلو مني، فجتي على بالي أسوي موالح وقلت خلي أصورها وياكم. طبعا كانت هاي العجينة عندي بس مايعة وجامدة، فعندي أول طبقة شوية يعني لايحتها هواية رطوبة. بكيفكم شو تحبون تسوون شكلها. أنا راح أسويها هيجي، لأن بصراحة كان عندي هواية شغل وكنت تعبانة، فشغلكم سويتها شلون ما كان. بيناتنا الحكي يعني طلبوا مني زوجي قال مشتهي شي حلو، فذبيت العجينة على صفحة. بين ما غسلت مواعين العشاء ورتبت أموري لقيتها فاكة. لازم العجينة مو جامدة، تطلعوها قبل مدة وهي تكون يعني سهلة بيدكم بكيفكم وشون ما تحبون تشكلوها انتو. اني سويتها هيجي لان قلت لكم كنت تعبانة وكان عندي شغل. اذا حبيتوا على شكل كروسون وتحشوها جبن هم عادي تصير وكلش طيبة. واذا حبيتوا تقسموها بالنص وتخلون طبقة على طبقة وداخلها جبن او قيمر او كاكاو براحتكم انتو هم تصير طبعا كلش طيبة. شي سهل وسريع، وقلت لكم ما تكلف 1500. هو كيلو الموالح ب8000، هاي 1500 سوي لكم كمية لا بأس بيها. وحتى إذا جاكم خطار أو شي بسرعة تصير وسهلة وبسرعة تستوي وتفتح الوجه. أتمنى كل من يشوف الفيديو يضغط لنا على اللايك ويشترك بالقناة ويفعل زر الجرس حتى يوصل له كل جديد أني أنزله. وأكيد أرحب بكل مشتركة جديدة وقديمة وأقول لها كل الهلا بيج بقناتي، وكلكم على راسي من فوق. وإن شاء الله يا رب قناتي راح تعجبكم. واللي دخل القناة وعجبته القناة خلي ياخذ فرة بالقناة ويضغط لنا على اللايك ويشترك ويكون جزء من عائلتنا الصغيرة. إن شاء الله يا ربي عائلتنا تكبر بيكم. هنا أنا سويتها على شكل بقلاوة. بصراحة كان ما عندي ورق زبدة بس بذيك الصينية، فهنا أنا
يعني حاولوا انه تخلون ورق زبدة. شوية ضوجتني، هن ما لزقين حيل بس تضوج عكس ذيك بسرعة. طبعا هنا انا شكلتها على شكل هيك شي. اذا حبيتوا تحشوها جوز فستق تصير تخبل طبعا، بس قلتلكم اني كنت مستعجلة وما كان متوفر عندي غير بس العجينة. وهنا أنا كملت هاي الوجبة الأولى، ما شاء الله بسرعة استوت وصارت تخبل. وهنا أنا كنت أني مسوية القطر أو الشيرة على صفحة، لأن واحد بيهم حاط له الشيرة لو الموالح. وإذا حبيتوا ما تخلون شيرة تنكال هيجي طبعا، وكلش كلش طيبة. حبيتوا تشربون وياها قهوة، وإذا حبيتوا شاي، وإذا تاكلونها هيجي عليكم وعلينا ألف عافية. أتمنى الفيديو عجبكم ونال رضاكم واستحسانكم. لا تنسون اللايك وأكون ممنونة من عندكم. وهاي الموالح صارت جاهزة وهذا شكلها وطعمها خرافي. جربوها وكتبوا لنا بالتعليقات، وهسه أقولكم مع السلامة.